كلام السيده الوزيره اعلى من التصفيق ديالك. انا نهضر على الجلسه وعلاش واقفه علاش كندير باش كنهضر على الجلسه. انا ماشي مسرح هنا. هذوك الحركات البهلوانيه راه قديمه السيد. تفضل. قلت لك ارتفاع الصوت دليل على ضعف الحجه. يلا غوت. صافي هذا صافي راه المغاربه كيشوفوا فيكم وكيشوفوا المستوى الممثلين ديالهم. السيد الرئيس شكرا. السيده النائبه شكرا. السيد النائب اولا ماشي في عادتي باش ندير الفضفضه وكلام الفريق وخاصه كما قالوا الاخوان ذات دبت ندبر تراب وتنعرف شنو هما الاشكاليات والضغوطات وخاصه حزبكم راه دبر هذا القطاع منذ سنوات وكنا تنتمناو باش انا ذاك يحل لنا المشكل الصفيح. ولكن اللي كيمكن لي ناكد لكم السيده النائبه هي الاراده السياسيه كاينه والاشتغال كاين والرؤيه كاينه وغادي نفعلوها في جانب الشركاء ديالنا المحليين من جهات وجماعات ترابيه. شكرا. شكرا. لا أرجوكم هذا الموضوع هضرنا فيه شحال هذه. السيدة الوزيرة كتجاوب جواب لائق تصفيق. لا ما كتغيروا والو ما كيغيروا والو التصفيق. شتي كلام السيدة الوزيرة أعلى من التصفيق ديالكم. صافي هذا غير كلام خاوي وغنبقاو نعاودوا ما لا يستقيم. كنهضر على الجلسة وعلاش واقف علاش كندير باش كنهضر على الجلسة. انا ماشي في المسرح هنا. السيدة الوزيرة جاوبات ماشي هاد العادة. انت كقيدوم خاصك تهضر على هذا الشيء. اش كندير انا؟ انا كنسير الجلسة وانت كتشوش عليها. غندوزو للسؤال الموالي. كتشوش من القبيله وانت كتشوش ماشي حتى دابا وجلس بلاستك ماشي معارضه. هذه انا مسؤول عن السير ديال الجلسه. وهذوك شوف هذوك الحركات البهلوانيه راه قديمه السيد. تفضل احترم جلسه دستوريه. جاوبت السيده الوزيره كافيه من هاد الحركات المجانبه للصواب والمنطق. غندوزو للسؤال الموالي. لا دابا شوف راه قلتها قبيله. راه قلت لك ارتفاع الصوت دليل على ضعف الحجه. اشوف ابقى تغوت حتى الغدا غير بشوي عليك ابقى تغوت حتى الغدا. راه لا تغيروا شيئا. لا ارجوكم. هذه راه جلسه دستوريه. السيده الوزيره جاوبات جواب لائق. التصفيقات مجانبه للصواب ولا ما كتزيد ما كتنقص. جلس السيد عبد الدبي. اسالني واخ غوت اتشد واخ. يلا احتاج سالي. يلا زيد. يلا غوت. صافي هذا صافي. صرخ بالمنطق. يلا تاتساليو. يلا تاتساليو. راه المغاربة كيشوفوا فيكم السيدات والسادة النواب الأفاضل. راه المغاربة كيشوفوا فيكم وكيشوفوا المستوى الممثلين ديالهم. اسمحوا لي ماشي هذا هو المستوى ديال الجلسة الدستورية. شوف راه غتبقى تغوتوا حتى الغدا. لن تغيروا في الأمر شيئا. ندوزوا للسؤال الموالي.